أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد. قال تعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. المجادلة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم. قال تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ الدعاء: اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما. قال الرسول صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليصل رحمه. قال الرسول صلى الله عليه وسلم: وإن الرجل ليصدق ويتحرى الصدق حتى يكتب عند الله صديقا. قال الرسول صلى الله عليه وسلم: أد الأمانة إلى من ائتمنك. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش، إيلافهم رحلة الشتاء والصيف، فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. قال الله تعالى: آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله،